اليوم زيارتنا لمطعم يولومبا الأسترالي المتواجد في فندق Le Méridien القرهود. هذا المطعم اليوم بيقدم seafood night وراح نتعرف عليها معكم اليوم. بيوفر المطعم جلسات داخلية وجلسات خارجية، وهاي شكل الجلسات الداخلية الآن من الداخل. هاي هي الجلسة الخارجية لمحبي الجلسات في الهواء الطلق، وخصوصا انه الجو هلا حلو كثير في دبي. المطعم بيوفر seafood night كل يوم ثلاثة، وشوفوا تشكيلة المأكولات البحرية اللي عم بيوفرها المطعم. تشكيلة أخرى بيوفرها المطعم من المأكولات البحرية موجودة بهذا الجانب. طبعا بيوفر المطعم محطات للطبخ الحي موجودة هون، فأنت بتقدر تختار الطبق اللي أنت بتحتاجه، بيكونوا الشيفات هون بيطبخوا لإلك بشكل مباشر هون. بما انه بنحكي على المأكولات البحرية، فأكيد السوشي رح يكون له حضور بهاي البوفيه. إذا كنتوا من محبي المأكولات البحرية المشوية فهذا هو ركن المشويات، بتقدروا تختاروا الأشياء اللي بدكم إياها والشيفات بيشووا لكم إياها. وبعد بوفيه منوع من المأكولات البحرية بيجي وقت الحلويات، والحلويات برضو راح يكون في تشكيلة هائلة، هلا بنشوفها سوا. وهون ركن الايس كريم.